जनाब कारी महमूद सिद्दीक साहब, अल्लाह तबारक व तआला इनकी आवाज़ में और बरकत अता फरमाए। आप इंतहाई मोहब्बत से सुने, आपको सुकून आएगा, अता की रहमत होगी। إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. الله ما شاء الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم بارك الله ما شاء الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. بارك الله في عمرك ما شاء الله. وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
काबा है काबा يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب ما شاء الله كما بدأنا أول خلق نعيده يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا بارك الله وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين ما شاء الله بارك الله وما أرسلناك إلا رحمة نعم لا شك
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. نعم. إن في ذاك لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بارك الله. بارك الله في عمرك. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد. الله. فهل أنتم مسلمون؟ الله. الله. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء. وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. ما شاء الله. بارك الله الشيخ محمود. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الله. يا الله. علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشيخ محمود. بارك الله. خلق الإنسان علمه البيان.
ما شاء الله عجب. والسماء رفعها ووضع الميزان الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة الله ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والعنب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار